الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الحمد لله الله سبحانه وتعالى سفقاد هنا إنه زاري زيه تقنيتان لما تكاوس بكتنال، هذا من فضل ربي. يهدي الله سبحانه وتعالى شرفات الناس فضلنا، علينا أن نحمده ونشكره، وأسأل الله عز وجل أن يوفقني وإياكم لما فيه سعادة الدارين، إنه نعم المولى ونعم النصير. زاري أنينم እናንተንም ማውሳትና ማስታወስ ፈልገው ነው ያላህና የመልእክተኛውን መመሪያ ማክበር ወይም የተፈጠርንበትን ዓላማ መተዋወስ ሁልጊዜ ወሳኝና አስፈላጊ ነው። እንደምታውቁት አህለ ሱና ወል ጀማዓ ካላቸው ትክክለኛ በኢማን ላይ ካላቸው መውቀት አንዱ ኢማን እንደሚጨምርና እንደሚቀንስ ነው። ኢማን ይጨምራል፣ ኢማን ይቀንሳል። የኢማን የመድከሙና የመጠንከሩ ወይም የመጨመሩና የመቀነሱ ጉዳይ ሁሉም ሰው ህይወት ላይ ያልፋል። ዓሊሙም ጃሂሉም፣ ትንሹም ትልቁም፣ ወንዱም ሴቷም ሁሉም ይገጥማቸዋል። አደጋው መቀነሱ ብቻ አይደለም፣ ቀንሶ በዛው መቅረቱ ወይም እየቀነሰ እየጠፋ ጭራሽ መምጣቱ ነው የሚያሳዝነው። ስለዚህ መተዋወስ በተለያየ አይነት መልኩ ኢማንን የሚጨምር ተቅዋን የሚጨምር ኢማናችን ላይ እንድንጠነክርና እንድንበረታ የሚያደርግ እኔ አልዘናጋም፣ እኔ ትናንት እንደነበርኩት ጠንካራ ጥንካሬ ላይ ነው ያለሁት ብሎ ራስን ማታለል ሞኝነት ነው። ስለዚህም የዛሬ ርዕሳችን የሚሆነው አልገፍለቱል ሙህሊካ የሚል ይሆናል። አጥፊው መዘናጋት፣ የሚያጠፋው ራስን መርሳት፣ ለአደጋ የሚዳርገው ሁሉን ነገር መተው፣ አኺራን ዘንግቶ ማንነትን ዘንግቶ ለጥፋት ራስን መስረቅ። يقول الله تعالى: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ሰዎች የመመርመሪያ ጊዜያቸው ቀረበ ደረሰ ይላል። ግን የሚያሳዝነው وهم في غفلة እነሱ ችላ በማለትና በመዘናጋት ላይ ይገኛሉ። ዝንጎዎች ሆነው ችላ ባዮች ሆነው ነገር ግን መመርመሪያ ወቅትና ሰዓታቸው ደረሰባቸው ይላል። غفلة ብቻ ሳይሆን ኢዕራድም አለ። وهم معرضون ችላ ብለው ነገሩን ሁሉ ረስተውና ዘንግተው ሒሳብ የቀረበባቸው ሓላቸው ግን ተጨባጫቸው ይህን ይመስላል ይሰውል። والذي يتأمل أحوال الناس في هذا الزمن አሁን ባለንበት ወቅት አሁን ባለንበት ጊዜ የአብዛኛውን ሰው አህዋል ስንመለከትና ስናስተውል ወይም የተመለከተና ያስተዋለ ሰው يرى تطابق الآية تماما مع واقع كثير منهم. ይህ ቁርአን አያ ከብዙ ነባራዊ የሰው ልጆች ተጨባጭ ህይወት ጋር ገጥሞ ያገኘዋል። ቁርአንን አንስቶ አንብቦ አስተውሎ ከተጨባጩ ጋር ሲያቆራኘውና ሲያመሳክረው ማንኛውም ሰው የተወሰነ እውቀት ያለው የተወሰነ ስለ ቁርአን ስለ ሐዲስ የሰማ ወይም ይሄኛውን አያ የሰማ ማንኛውም ሰው ይህ ተጨባጭ በጉልህ ይስተዋላል፣ ይታየዋል። وذلك ይህ ከምን አንጻር ነው ከተባለ من خلال ما يرى من كثرة إعراضهم أو ما يرى من كثرة إعراضهم عن منهج الله وغفلتهم عن الآخرة وعما خلقوا من أجله. ይሄኛውን ደግሞ የአላህን ፈለግ የአላህን መንገድ ችላ ብለው ያያቸዋል። እንደዚሁም ደግሞ አኺራን ዘንግተው ያያቸዋል። የተፈጠሩበትን ዓላማ ዘንግተው አብዛኛው ሰዎችን ሲመለከት ይህ ቁርአን አያ ከተጨባጩ ጋር ገጥሞ ያገኘዋል። وكأنهم لم يخلقوا للعبادة ሰው ዛሬ አኺራን ረስቶ አላህን ዐዘ ወጀል ዘንግቶ በተወሰነ የህይወት ክፍል ላይ በተለይ ምንድነው የሚመስለው ለዚህ ለዒባዳ ያልተፈጠረ እስከሚመስል ድረስ وإنما خلقوا للدنيا وشهواتها ለዱንያና የዱንያን ስሜት ለማርካት ለማስታደድ የተፈጠሩ ይመስላል።
فإنهم إن فكروا ففي الدنيا لو كاسبنا كتجنكم تنك تدب بلوال من نكاه من درس بستلو سلا دنيا نميارا وإن أحبوا فللدنيا عندنا مسوك وددوا لدنيا سلا نميودوا وإن عملوا فللدنيا كسرهم دقموا هنا سراتا كانوا هنا سرتوا كابنياتهم الله يزل الله سكر عبدالله لدنيا هنا كابنياتهم فيها يتخاصمون الدنيا بالداي ستقدق تستولانا ومن أجلها يتقاتلون لدنيا سبال يتدللوا وبسببها يتهاونون أو يتركون كثيرا من أوامر ربهم عليك تسلوا سردبيتي قومالوا سنسنة كرايت تايال يكمامان زرانفان بسببهم يا الله عز وجل لدنيا سبال يا الله جزاك آسال الرسال حتى أن بعضهم مستعد أن يترك الصلاة أو يؤخرها عن وقتها حتى أن النص الثاني صلاتنا زقيتو لسجد النزيون صلاة لتوزق الجنوب لمن بدأ يمسنا السهل لذكر الله اللي يحتوس ويسلم آخرا اللي يحتوس وإن آخرا بيت لقنبان وإن زكاة بسد صدق على أجر ملكام لسرى يمسنا يا عبد الله لا من أجل اجتماع عمل نسي يسرى بالجايسة شباسل على تبلو أو من أجل المباراة وإن يقر قاس بطبيع النسلة سبالا أو موعد مهم ونحو ذلك أصابية بزنس كتروس لعله يتوال صلاة لتو اليوم ويتو لسجد بتعم زبجوهن وتغنيوا الله كل شيء في حياتهم له مكان أم يسعدون ونام يقرمم بهن السوج سبحان الله ينزل الاستقام أندارنوا على النوم الله المستعان كلهم نقر موتال لكلهم نقر موتال للوظيفة مكان لسرى موتال له للرياضة مكان لسبورت دقي جزينا وقتها له للتجارة مكان لا جزينا بروجرام بتكل وقتها له للرحلات مكان لشر جزينا بوتها ساعتها له للأفلام والمسلسلات والأغاني مكان فيلم لما يسموتها بذي ساعتها له عندهم من دنبي رسوبة بذي قبل بيت يهون فيلم دعملته يهون مسلسل دعملته الله عز وجل عندهم دولة نسنب بوتها له للنوم مكان لا ينقلكم جزينا بوتالو للأكل والشرب مكان لم يقدم لم يتقدم بوتالو كل شيء له مكان إلا القرآن وأوامر الدين كلهم يوتكفل بوتالو قمة الستوان ساعتو كان لك الجنان قال بتام الربشال بساتال بيتسبب ما يلقوتن مستو بيجي وتكتكتالج لجوجو بزيجة تتقتال كلهم سلام نفسال أما للقرآن جزي الله هل تمتنين بذي نبركوي أما لأوامر الدين كذلك بذي لن ما تمتنين منه تجد الواحد منهم ما أعقله وأذكاه في أمور الدنيا عندكم بالدنيا قدام اندسوا بسال اندسوا كالعفا اندسوا وندنا جدنا بإير الله مثالي لله ونوتاقين الله لكن تجد الواحد منهم لكن هذا العاقل المسكين لم يستفد من عقله فيما ينفعه في أخرى يوم يحزنوا عقل الله من تلو بس سالوا بتعام جتنا بتعام نسكتنا من هم تحسنوا سوية سبحان الله بآخرات الدايلاك بمتقنوا الدايلاك مسكين من تغني الله سبحان الله ولم يقده عقله إلى أبسط أمر وهو طريق الهداية والاستقامة على دين الله الذي فيه سعادته في الدنيا والآخرة الدنيا والآخرة ونتنيا دستامنا بالنبات ونتنيا الكاتامنا بالنبات ونتنيا أرف ودم ያገኝበት ነገር አይምሮ ሊመራው አልቻለም በጣም ቀላል በጣም ወሳኝ የሆኑ ነገሮችን ማለት ነው በጣም ቀላል የሆነ وهذا هو والله غاية الحرمان والله እንደዚህ የተፈተነ ሰው በዱንያ ውስጥ ያለ የተነፈገ ማለት የከሰረ ሰው ማለት ይህ ነው قال الله يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة غافلون የዱንያን ብልጥወት ያቃሉ አኗኗር ዘዴን ያክላቸው የለም ይላል አላህ እንዴት ቴክኖሎጂን ማጥፋት እንዳለባቸው እንዴት አንተን መቆጣጠር እንዳለባቸው መሳሪያዎችን አምርተው እንዴት መጠቀም እንዳለባቸው በምን አይነት መልኩ መሸጥ እንዳለባቸው በየጊዜው እንዴት ማሻሻል እንዳለባቸው ያቃሉ አለ ነገር ግን አኺራን ዘንግተዋል والله አፍሩ ይህ ካፍሮች ላይ ነበረ ነገር ግን የሚያሳዝነው ሙስሊሙ ዋቂዕ ውስጥ እንደዚህ አይነት ነገር መገኘቱ እጅግ የሚያሳዝነው ነው ታገኘዋለህ من يرى أحوالهم وما هم عليه من شدة جرأتهم على ارتكاب المعاصي وتهاونهم بها
እንደው የእነዚህን አይነት ሰዎች አህዋል የሚያስተውልና የሚቃኝ ሰው ወንጀልን በመስራት ረገድ ሲዳፈሩ በቀላል ያላቸውን ድፍረት ስትመለከትና ወንጀል በመስራታቸው ምንም እንደማይሰማቸው ስታስተውል يقول إن هؤلاء إما أنهم لم يصدقوا بالنار أو أن النار قد خلقت لغيرهم من تحصب الله يا عبد الله إن ستستول الله يمر وسدوكم بلا ستاي كولت تنبي مسكات جرانو يميقبا الذي شاك على بالعالم ما يمن من ذلك وإنهم دمه وساد لني إلى فطر يتفضل مسلات شوالنا لمنونو دنيا لا يبقى الفعل لانت من النجر يلبهم لا حساب ولا عذاب جنة الخلد تنور النهدلو ما تمتمتل التيون يصبرها يا سبحان الله نسوا الحساب والعقاب بزوجو من مرمره مكتات الرستو تابنيا له وتعاملوا عما أمامهم من أهوال وصعاب بكام كباد السجاري السناتي كان مكتات الرسو ينزلقوا عند لا يهمنوا لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون إلى الله بل منهم لهم إلى الله عز وجل إن السوء بسكارات سوست يواللالو يواتتالو الله مدانو نقروا انشغلوا براحة أبدانهم سونتاتهم زنا لما صارت بتعم بزيهونو وسعادتهم في الدنيا الفانية الدنيا تفيهونتهم الدنيا فتيبونتهم الدنيا لنرحات سيرقوا بزيهونو تايلا وأهملوا سعادتها وراحتها في الآخرة الباقية زلالة هونو يا أسراه وتوست يمتنورون زلالة ماوي دستا بقي رسوا زلقوا يا سبحان الله يقول الشاعر يا متعب الجسم كم تسعى لراحته أتعبت جسمك فيما فيه خسران أقبل على الروح واستكمل فضائلها فأنت بالروح لا بالجسم إنسان يا متعب الجسم أكالهن يمتى لكمو بما يربى بما يتقم نجر أكالهن لمن قدر يمتى لكمو سويه هوي أتعبت جسمك فيما فيه خسران يمياسنو أكالهن متى لكمو كسارا لبت بهنا قداي ليلة أقبل على الروح وده روح اهتملت يا عبد الله واستكمل فضائلها زنوان كبران أموال لا تستي ما ننتان أشاش اللوتان فأنت بالروح أنت بمنفسه أنت من ننته بمنفسه بأمرته انجي لا بالجسم إنسان سونته بمعننته إلا كان بوسته بالله منفس بوسته بالله من الكارنجي بس إذا بعقلته بقوله أيضا لما ننته سونته من لك ولاله ما أحرصهم على أموالهم وما أحرصهم على وظائفهم يقول جنزب يالله بقوتاتهم من إنيا يلاتنوا لجنزب يالله بقوت ስራቸው ላይ ያላቸው ፍላጎትና ምኞት ጉጉት በጣም የላቀና የጠነከረ ነው وما احرصهم على صحتهم በጤንነታቸው ላይ እንደዚሁ ትልቅ ጉጉትና ትልቅ ጥበቃ አላቸው لكن امور دينهم والتفقه فيها وتطبيقها والتقيد بها فهي آخر ما يفكرون فيه إن فكروا የዱንያ ጉዳይ دين الممار دين المجنزب يتجنزبتنا يوقفون تكبارا يما قد دايما بقرآننا بحديث المريا مجنن يمينو قد دايما عنده كاسبت بترشانو يا كل النجر تكرسوا بحالا يسرتن من جنباتهم تسروا بحالا مترشالا يخويسلون لو تنبش الشارع يبارو يبقوا بذيات أوقاتهم ضائعة بلا فائدة جزياتهم بكنتنوا مباكروا كان بنستكم بل إن أغلبها قد تضيع في المحرمات እንደው ካለፈም ብቻ አይደለም እንደውም አብዛኛው በመሐረማት ላይ ነው ያልፈው وإضاعة الواجبات واجب هنا النجر لا بمالت نوم يالفو يبحثون بزعمهم عن الراحة والسعادة عند الذي سوت عبابات دستنا ورفتنا يفلقون وهم بعملهم هذا لن يجدوا إلا الشقاء والتعاسة بس يسرع الناس كبارات جو والله الدنيا بسنتنا نفق الناس ننزل إلى آمين ትናንትና የነበርንበትን ህይወት እናስብ ሁላችንም ቆምብለ ዛሬ እናስብ የትናንት ደስታችንና የዛሬ ደስታችን አንድ ነውን የትናንት ረፍታችንና የዛሬ ረፍታችን አንድ ነውን ላ ዱንያ ሲቀምር ሀሙ ይጨምራል ዱንያ ሲቀምር ገሙ ይጨምራል መሻግሉ ይጨምራል ረፍት እናገኛለን ብለን እናስባለን መልሶ ያ ጉዳይ ረፍት ያሳጣናል ሱብሃንአላህ በአንድ በኩል 5 ደቂቃ አርፈናል እንላለን ከ10 ደቂቃ በኋላ ሌላ ጭንቀት ይመጣል
شعروا بذلك أم لم يشعروا الجلبي ساتر إنما الدنيا عندهم بيقوم بايقوم الجلبي سكنوال بقوله تعالى مثل ثم الله سبحانه في كتاب العزيز ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى ينين من مريات الله يعني عباد الله عز وجل ينين من مريات الله يعني سلم من النوم قرآن الحديث من مارنا يفلق بروج الله يعني من ما نتنو ومن أعرض عن ذكري يمنو يا الله من مريات سمات النشيا بالدون عندي تنوقات أو قوس يا بكاء بتكبر لا لمسرات الله يعني يا الله من مريات سمتو أو قوس يا بكاء بمتكبر لا يمسرات كالشالة حرام عند حرام الناس حلال عند حلال الناس واجب عند واجب الناس سنة عند سنة الناس يا الله عز وجل من مريات تسلو مكبر كالشالة يا الله من مريات في الله بلوان ومن أعرض عن ذكري يرين مصطى وشات الله ياله جربا يسدنا الفلقم ياله فإن له معيشة ضنكا أباب هيوت أنور والله أباب هيوت ينورات على الله تنك ضد يالون هيوت ينورات كويت يتدسته يساقه يوفره يكلا بيمسه وسطن يالو تنكت لا تسأل لتأيك أتكلم ونحشره يوم القيامة أعمى دنيا لا يبتسال الله دنيا لا يتنقو تتبو يالفل يوم القيامة لجمو أين سنوره يتسكسها إلى الله نسأل الله السلامة والنجاة حتى أصبح حال الكثيرين من هؤلاء إن زين السوء تابلان يوتوب على أكتومن ونتكيسان كما قال الشاعر نهارك يا مغرور سهو وغفلة وليلك نوم والردى لك لازم وشغلك فيما سوى تركه غبة كذلك في الدنيا تعيش البهائم يقدموا وابتكروا الجنة ملك أنت يتشرك الفوسوية هوي أنهم زمان الزناقات بقاوتها فخلفها الله اسم بله انقل مشتون بانقل في الناب وانقلتا خلفها الله أنت بما يربعون الراسهن بذي تارق الله توتر الله كذلك في الدنيا تعيش البهائم أنت سوى الجنب دنيا للدين منون ይበላሉ ይጠጣሉ ይጸዳዳሉ ይዝናናሉ ይተኛሉ አኺራት ይመጣ ይሞታሉ ጊዜያቸው ሲደርስ ይችላል ይተናበታሉ አንተና እንስሳ በምን ተለየ ታዲያ እያለ ነው ولقد مات عند الكثير من هؤلاء الشعور بالذنب በዚህ አይነት ሰዎች አብዛኞቹ የወንጀል ስሜት ውስጣቸው ሞቶ ታገኘዋለህ ነስአል الله السلامة ومات عندهم الشعور بالتقصير ትንሽ አጎደልኩኝ ያላሟላው ነገር አለ ብሎ የሚለው ስሜት እሱ ጋር ሞቶ ታገኘዋለህ حتى ظن الكثير منهم أنه على خير عظيم እንኳን ወንጀል ሊሆን የሚሰራው ስራ እንኳን ህሊናው ሊወቅሰው ውስጡ ሊወቅሰው ይቅርና ትልቅ ጀብዱ እንደሚሰራ አድርጎ ያየዋል بربما لم يرد على خاطره أنه مقصر في أمور دينه እንደው ከነካት አንጥቀንም ጭንቅላቱ ላይ እንደው መጥቶ ላይ ሆነ ይችላል بدينه ጉዳይ ላይ ብዙ ተቅሲር አለ ይላል فبمجرد قيامه بوصول الدين ومحافظته على الصلوات ظن في نفسه خيرا عظيما فدع عقيدة تستشكل الشرك الكلام مالك الحمد لله يدين عقيدة مثلا تجن رجال له الحمد لله صلاة من الصلاة وقال خلاص الحمد لله سنت مشرك الله سنت ما يسجد الله أنا يكسر الشال اللويننا ببادو يتمنى بقى أجنات بقى يا الله من مريا دين ما نتسجد في سنتنا أنا بقى يتمنى الحمد لله سنت ما يسجد الله أنا ليه أنا قلت لنجال هي حلال له حرام له أتذكر رب الله صلاة لنجال أنا كان بيان تسجد الله ما يسجد سنت الله كان يكون يتولى مريض كان يكون يلبون يمي سرا لا والله أمثله يحيي وانجله أنا قلت دايكت مستنكين ربها يا عبد الله منه وأنه بذلك قد حاز الإسلام كله وأن الجنة تنتظره في نهاية المطاف الدنيا تبالا كله عبادة تبالا كله كاتتي مسلوات في وتي سابق عنا سابق جنة نقبال له الله يتقنى الأبشر يمي مسلوات ونسي هذا المسكين مئات بل آلاف الذنوب والمعاصي بمتو بل بشوش مكوتروا وانجلوا تنزل بتوتها التي يرتكبها صباحا ومساء صاعت ما تا يسراو ينبر مسراو وانجل رسال من غيبة حميد
وبهتان قذفت أو نظرة إلى الحرام وإن حرام من ملكت أو شرب لحرام وإن حرام نجر مبلاتنا مبتات أو حلق لحية وإن إن الملكت أو إسبال ثوب وإن لبس ما سرزم وإن موسى وما تبربر سو مظلم مواشد لا أقباب سولا مفرد يتلايو مثرات وجلت أيتايون التي يستهين بها ولا يلقي لها بالا ويظن أنها لا تضره شيئا وهي التي قد تكون سببا لهلاكه وخسارته في الدنيا والآخرة وهو لا يشعر النزي منك أتشو وانجلوت تالو بتآما دقيقيا هون وانجلوت ليلوت صحابوت لاي ليلوت أمانوت لاي عرض بالدرج نورو ويميه بالنسب تنهون كذي بسيط النزي قلي أدرقال تقبال جيجي زغننو የነበረውን አሳነሰው ዛሬ ይመለከታል ይህ አሳነሰው ዛሬ የናቀው ይነቀንቃል እንደሚባለው ሁሉ ይህ የናቀው ወንጀል ነገ ለኪሳራ እንደሚዳረገው ይህ በትንሽ አይን ያየው ወንጀል አደጋ ሊሆንበት እንደሚችል አያውቅም لم يشعر قول النبي عليه الصلاة والسلام يا نبي عليه الصلاة والسلام نذكر على الثوالب يقول الرسول إياكم ومحقرات الذنوب إياكم ومحقرات الذنوب فإنها إذا اجتمعت على العبد أهلكت من إلى الرسول عليه الصلاة والسلام يمناك وانجلوت تتنككوا سوت يمنقاتهم وانجلوت وإن الناس يمتنقاتهم وانجلوت تتنككوا አንዳንዴ በጣም የሚያጠቃህ ምትነቃው አካል ሊሆን ይችላል አንዳንዴ በጣም የሚያጠቃህ ትንሽ ቦታ መስጠው ነገር ትልቅ ሆኖ ሆነ ቀን ይመጣና ግብ ይሰራል إياكم ومحقرات الذنوب يتناقوا وإن يمناقوا وانجلوتهم تتنكقوا على الرسول عليه الصلاة والسلام النزي يمناقوا وانجلوتهم يتسباسلموا تتراكموا يوالوا يدروا تتراكموا يمدونا سوية ولا نفاك يدرقوا تلال الرسول عليه الصلاة والسلام نهيك عما يرتكبه البعض من كبائر وموبقات عندما يمي سراو تبابات بذف وانجلن سبحان الله زمت سراي تلال قبون السنة يبنان عقوق الوالدين ولا زوج لا يام الله سولا يقفلنا من اللي سرد كله وإن المرء لا يعجب والله أشد العجب من يوم إلا سبقهم وصلوا بالوسائل الجزء الرمال الجنة ألم يمل أولئك هذه الحياة الناس سوت الدوية هي أي ثلاث فتشون يفلح ألم يسألوا أنفسهم رحفتهم بلا أيكم ثم ماذا في النهاية انديه تدرقوا رتان جران لفتان يا كل سرطان مترشوا مجرد ماذا بعد كل هذه الشهوات والملذات تزير كاتنا نصلنا جربا من دنيانا ماذا بعد هذا اللهو والعبث تزيهلون تعوتنا زعزعت جربا من دنيانا ماذا بعد هذه الحياة التافهة المملوءة بالمعاصي والمخالفات إذا قبا يما يبان بوانجل يا الله أني ملتن يوم من مريا بملأك يتملا يهونوا هيوتها لأننا جربا من دنيا اللوستي هل غفل أولئك عما وراء ذلك إنه لمهون الذي سوت كزي جربا ألو النقل ذلك منه هل غفلوا عن الموت والحساب والقبر والصراط والنار والعذاب لمهون الذي سوت موت زنجتويهون الله فيك حساب زنجتويهون قبر زنجتويهون صراط لا يمقوم زنجتويهون أساس الناس تعتلم يبانوا النقل زنجتويهون أهوال وأهوال بتعام أصفر الناس تنقل تستطيع مكبت بس ألم وأمور تشيب منها نفارق الولدان يلج يهزانات أنا تبقان يمشد البس يوم يجعل الولدان شيبا هزان القان بشبت يمتنك لك البس من لا تقول الناس ونت وإن يتقول كفلت شندانا بشبت يمور ربت كذي يالله الأهوال رستو الناس انتتويهم ذهبت اللذات وبقيت السبعات عندهم ياركوم يتعفطوا نظروا يطفوا الناس مززوا بالشيء قرال وانقضت الشهوات وأورثت الحسرات سميت يالكنا قلت بالتاورثا متاع قليل تنش متلقات مهلة كذا متعرشا من النوم ثم عذاب أليم كذا خمام كتاتنا وصراخ وعويل في دركات الجحيم كذابها لا جهنم الدكتور متوهنا من تعطاك بيتانو فهل من عاقل يعتبر ويتدبر ويعمل لما خلق له ويستعد لما أمامه هذا استوى يهنورو كابكا ميقستنا من مذكر ينوريهن
የሚያስተነትንና የሚያስተውል ይገኝ ይሆን? የተፈጠረበትን ዓላማ ላለመዘንጋት ወስኖ የሚነቃ ይኖር ይሆን? ከዛ በኋላ ላለው ዓለም ይዘጋጅ። فالله لو عاش الفتى في عمره ألفا من الأعوام مالك أمره متلذذا فيها بكل نعيم متنعما فيها بنعمى عصره ما كان ذلك كله في أن يفي بمبيت أول ليلة في قبره. فالله والله لو عاش الفتى في عمره من يوم كل ساب هوة يفلقون يأكل بنور ألفا من الأعوام بشي يمتقطروا عمتان بنور الدفاع نقرون كله بقطع ترشلو كقطع فرسراولو متذدي